لو نفسك دراعك يكبر وتبان العضلة حتى وانت لابس، الفيديو ده معمول ليك. النهاردة هنعمل 4 تمارين بس من البيت، هيفرقوا معاك في الشكل والقوة. ساعد هو اللي بيميز بين دراع عادي ودراع الناس بتتفرج عليه. لو عايز تبان قوي بجد، ابدأ من الريست والساعد. لو ده هدفك، دوس لايك واشترك بسرعة عشان توصلك كل التمارين اللي بتفرق فعلا. أنا كوتش محمد وأنا هنا علشان أساعدك. نبدأ بأول تمرين، زوتمان كيرل. ارفع الدمبل وانزل بالراحة، 3 مجموعات في 10 تكرار. تاني تمرين، سوت كيس هولد. امسك دمبل تقيل في ايد واحدة واثبت واقف 30 ثانية، 3 مجموعات لكل ايد. تمرين بسيط بس بيحفز الساعد حرفيا. In the back wrist curl، 3 مجموعات في 12 تكرار. ده تمرين قوة وتحمل وبيفجر قبضة ايدك والريست. آخر تمرين، دايرة الرسخ، wrist circle. لف الدمبل خفيف بحركة دائرية، 10 لفات يمين و10 شمال، 3 مجموعات. ادعمني بلايك وسبسكرايب عشان التمرين الجاي هيكون نار. لو بتتمرن باي ومفيش تغيير في الشكل، يبقى انت مش بتفهم العضلة صح. عضلة الباي فيها راسين، رأس طويلة بتديك القمة والشكل المنفجر، ورأس قصيرة بتزود العرض وتخلي دراعك مليان. الطويلة 1 انكلاين دمبل كيرل، 3 مجموعات في 10 عدات، بتمد العضلة وبتشغل الراس الطويلة بعمق.
2 دراج كيرل 3 مجموعات في 12 عدة. بدل ما ترفع البار لقدام اسحبه على جسمك، بيدي ضغط مباشر على الراس الطويلة. الراس القصيرة 3 كونسنتريشن كيرل 3 مجموعات 12 عدة وانت قاعد، دمبل واحد وتركيز عالي على كل عدة. 4 بريتشر كيرل اي زد بار 3 مجموعات في 10 عدات، عزل كامل للراس القصيرة وبيفصل العضلة عن أي تدخل. ضيف التمارين دي اليوم الباي واشتغل بتركيز وشوف الفرق في الشكل بعد أسبوعين. أهم عضلة بتحدد شكل دراعك هي تراي. لو فعلا عايز دراع ناشف ومفصل، التمارين دي هتغير شكل دراعك بالكامل. بوش داونز من أستيك المقاوم بيشغل الرأس الطويل لتراي 3 مجموعات في 15 عدة. انزل ببطء واطلع بقوة. التمرين التاني اكستنشن فوق الرأس بالدمبل بيستهدف الرأس الطويل والمتوسط 3 مجموعات في 12 عدة. خليك ثابت والوزن ورا راسك. التمرين الثالث كيك باكس بالدمبل بيرسم الراس الجانبية للتراي 3 مجموعات في 15 عدة. اتمد فوق ثانية وخلي كوعك ثابت. التمرين الرابع بوش اب ضيق بيشتغل على التراي بالكامل 3 مجموعات في أقصى عدد ممكن. كوعك جنب جسمك وركز على الدفع من التراي. شايف التغيير ده؟ ده واحد من رجالتي في الأونلاين كوتشنج. لو عايز جسمك يتغير بجد، مكانك معانا.